الآن كلمة اتحاد الأدباء والكتاب في ديالى يلقيها حارس الشعر والجمال الأستاذ أسامة القيسي، فليتفضل. مساء الخير. السيد الأستاذ الدكتور لؤي التميمي المحترم، الدكتورة راوية الشاعر المحترمة، الدكتور علي متعب الجاسم رئيس قسم اللغة العربية المحترم، والدي العزيز المحترم الشهيد الشاعر خالد السعدي الحي الذي بيننا المحترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا أيها العابرون على جسور الكلمات، يا من تجعلون اللغة غصنا ينحني تحت ثقل الورد، والمجاز نهرا يعبره العشاق إلى الضفة الأخرى من القلب. جئتم تحملون الشعر كما يحمل النهر صوته، كما تحمل الريح رائحة الأرض بعد المطر، كما تحمل الأمهات أسماء الغائبين في صلاة الفجر. ها نحن نفتح باب الشعر كما تفتح النوافذ للحلم، نترك الريح تعبث بأوراق القلب، فما الشعر إن لم يكن ظل عاشق يمشي على مهل في دروب الذاكرة؟ ما الشعر إن لم يكن طريقا يفضي إلى الحبيبة، إلى الباب الذي تنتظر خلفه، إلى النافذة التي تقل منها، إلى الصوت الذي يعيد ترتيب الفوضى في القلب. اكتبوا للحب بكل أسمائه، للعاشقة التي تترك وشم صوتها على الهاتف، للحبيبة التي تشبه ضوء الفجر حين يلامس وجه المدينة، للعينين اللتين تسافران بالقصيدة إلى أقصى الحلم، لليدين اللتين تكتبان الغياب على أوراق الانتظار. اكتبوا عن الليل حين يكون طويلا بلا رسالة، عن الطرقات التي تعرف وقع خطوات من نحب، عن الأبواب التي لا تفتح إلا للصدى، عن الحب الذي يسكننا أكثر مما نسكنه، عن الذين يرحلون ويتركون في أصواتنا ارتجاف الذكرى. أيها الشعراء، افتحوا دفاتركم للورد والضوء، ازرعوا في البياض نوافذ تطل على الحلم، اكتبوا للحبيبات الحاضرات في الذاكرة والغائب في الحضور. اكتبوا كما لو أن القصيدة باب يفضي إلى الحب فقط، إلى الحب دائما، إلى الحب أولا، إلى الحب أخيرا، إلى الحب الذي يجعل هذا الكون أقل وحشة وأكثر شبها بنا. والسلام عليكم ورحمة الله.